بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في برنامج فتح السلفية، ونحن مع الحلقة رقم 25، وفيها رد على سؤال يتكرر كثيرا عن الصلاة، كيف نأتي بالصلاة من القرآن الكريم، واعتقاد السنيين أن الصلاة جاءت بها كتب البخاري وغيره من أئمة السنة، ونحن نرد عليهم بالعكس تماما، وهو أن البخاري فيما ذكره عن الصلاة كان يشكك في الصلاة، وكان يسخر منها، ونتحدث بعد ذلك عن الأصل في الصلاة، وكيف أنها جاءت من ملة إبراهيم، ثم ما هي السنة العملية وما هي السنة القولية، والتمسك بأي منهما. كل ذلك في هذه الحلقة. أهلا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الجهل مريح لأصحابه، وقد يكون الجهل شيئا عجيبا حين يقترن الجهل بالبجاحة. أقول هذا لأن أنا أفخر بأن الله سبحانه وتعالى هداني منذ أن وعيت وأنا لم أترك فرضا من فرائض الصلاة حتى الآن، وأنا الآن تجاوزت السادسة 62 سنة. وحين نشأت في بلدتي أبو حريز مركز كفر صقر الشرقية، يعرف الجيل الذي عايشني ومن سبقني كيف كنت أحرص على الصلاة ولا أترك فرضا. ثم بعد أن اخترت طريقي في الإصلاح، وبدأت في نقد البخاري والسنة إلى آخره، وعقد مؤتمر في بلدتنا في أبو حريز، وقف رجل من جيلي يعرف الجميع أنه لا يصلي، ووجه لي سؤالا، قال لي: إذا كنت تذكر الأحاديث، أمال إحنا عرفنا الصلاة منين؟ يعني هو بسلامته الذي لا يصلي يسأل من يتمسك بالصلاة عن الصلاة. يعني ده بقى الجهل زائد البجاحة. الجهل والبجاحة تتكرر دائما في نفس التساؤل الذي يوجه إلينا. نحن نصلي ونرجو أن نكون يوم القيامة من المصلين، من المقيمين للصلاة ومن المحافظين عليه، ونسأل نفس السؤال. وكنت أمل وأنا في القاهرة من نفس السؤال، وكنت أجيب عليه دائما. ثم في النهاية كتبت كتاب الصلاة في القرآن الكريم، وأوضحت فيه، وهو منشور على موقعنا. الجزء الأول منه والجزء الثاني سيصدر فيما بعد. الجزء الأول عن الصلاة في القرآن الكريم، وإثبات أن الصلاة في القرآن الكريم كما جاء في القرآن الكريم هي اتباع لملة إبراهيم، أن الصلاة والصوم والحج والصدقة هي جاءت بها ملة إبراهيم، وتوارثها العرب في ملة إبراهيم دون ما توارثوه، وتوارثها أهل الكتاب، لكن خلطوها بقى بالشرك، أن يصلوا لله ولغير الله، وأن تكون المساجد لله ولغير الله. وجاء خاتم النبيين يصحح هذا، وكما جاء في سورة الجن الآية 18: وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كانوا يكونون عليه لبدا، إلى آخر الآيات، مما يثبت أن المساجد
كانت موجودة وكانوا يصلون فيها لله ويصلون فيها الأولياء ويرفعون فيها الدعاء لله ويرفعون عن دعاء الأولياء إلى آخر، وكان يحدث هذا في المسجد الحرام إلى آخره. الكتاب كتاب الصلاة في القرآن الكريم يثبت هذا. ثم الجزء الآخر إن شاء الله سيتحدث مع الصلاة في تاريخ المسلمين فيما بعد إن شاء الله. لكن المهم أن السؤال عن الصلاة وكيف نأتي بها من القرآن الكريم تمت الإجابة عليه في هذا الكتاب، وإثبات أنها جاءت متواترة عرفها العرب قبل نزول القرآن الكريم، لكن خلطوها بتقديس أو بالصلاة لغير الله، يصلون الله ولغير الله، عرفوها بمواقيتها وبعددها وبكل شيء. الذي جاء في القرآن الكريم أشياء إضافات بالتفصيل هي صلاة الخوف، وجاء فيه أيضا الطهارة أو ما يسمى بالوضوء، ويعني قصر الصلاة في الخوف إلى آخره، حاجات محددة. المهم يعني هذا مجاب عنه فيما. لكن احنا هنا بقى تأتي التعليقات على برنامج فتح السلفية ويقول لك طب وهيجيبنا الصلاة منين؟ وطبعا كلامهم عن البخاري، احنا دلوقتي بنتكلم عن البخاري، فيقول لك طب الصلاة منين؟ طب بالمناسبة احنا هنرد عليكم في هذه الحلقة عن كيف تعامل البخاري مع الصلاة. الذي يقول يعني يعتقد أن البخاري هو الذي شرع وهو اللي جاب الصلاة وتفصيلاتها، يعني من جهله يعتقد بقى ان البخاري هو الاصل في هذا. طب معنى كده بقى ان الناس قبل البخاري كيف كانوا يصلون؟ يعني الصحابة والتابعين على حسب كلامهم، والناس في العصر الأموي والناس في بداية العصر العباسي الأول لغاية البخاري مش كانوا عارفين يصلوا لغاية لما سيادة البخاري جه وكتب لهم في الكتاب ده يصلوا ازاي؟ طيب بلاش كده، انت اللي بتسأل، هل انت قريت البخاري ده وتعلمت منه ازاي تصلي؟ ابدا. ده حتى المشايخ نفسهم مش بيقروا البخاري ولا بيقروا يعني المشايخ اللي احنا يعني رزقنا بأشياخ لا يقرؤون، وإذا قرأوا لا يفهمون، وإذا فهموا فهم يموتون. لكن المهم يعني ما الذي يزعموا أنه يعني أن السنة البخارية سواء البخاري أو غيره هي التي جاءت بالصلاة، يعني يقال لهم طب أنت تعلمت الصلاة من هذه السنة ولا تعلمتها من أبوك ومن المدرسة ومن المجتمع؟ يعني من التواتر. يعني احنا تعلمنا الصلاة من التواتر. وفي الفتوحات الإسلامية، في بداية الفتوحات الإسلامية في عصر الخلفاء الراشدين وعصر الخلفاء الأمويين، كان الوالي الأساسي يسمى والي الصلاة، وكانت المهمة بتاعته أن يؤم الناس في الصلاة ويكون في نفس الوقت هو قائد الحرب، وأن يعلم الناس الصلاة. وكان من يدخل الإسلام يتعلم الصلاة، ثم بعد ذلك يعلم أولاده وأولاد أولاده إلى أن تعلمنا الصلاة. إذا ده قبل البخاري وبعد البخاري، والبخاري مش له دعوه بالكلام ده خالص، ولا الأحاديث اللي كتبت فيما بعد لا شأن لها على الإطلاق بهذا، لأن الصلاة نحن تعلمناها. الصلاة مش حديث مش كلام، الصلاة كيفية، الصلاة فعل، أو كما يسميه الفقهاء أنفسهم السنة الفعلية أو السنة العملية. هي عمل، هي شيء أنت بتعمله مش كلام يتقال لك. المهم إذا احنا بنرد برد سريع كده، يعني الذين يعتقدون أن البخاري هو الأصل وهو الذي يعلمنا الصلاة، يبقى أول سؤال طب الناس اللي قبل البخاري كانوا بيصلوا إزاي؟ وكسراتهم بطة مش كانوا عارفين والبخاري هو اللي جه عرف؟ والبخاري طبعا إله بقى اللي هو بيعلم الناس إزاي يصلوا. وبعدين أنتوا بقى أيها الناس، هل أنتوا قريتوا البخاري ده وتعلمتوا منه، ولا تعلمتوها عن طريق التعليم من الآباء ومن المجتمع في المسجد وفي المدرسة وفي البيت إلى آخره؟ نحن نبدأ الآن بقى في موضوع البخاري والصلاة، واستعدوا بقى للمفاجآت. أول حاجة يعني بنظرة سريعة، وإحنا طبعا لن نستشهد بكل أحاديث البخاري، إحنا بناخد أمثلة بس، وهناك غير الأمثلة أمثلة كتيرة جدا ومش عايزين نضيع وقت البرنامج. لكن أول معلم من معالم تعرض البخاري للصلاة، أول معلم هو تناقضه في الصلاة، يعني يجيب حديث ويجيب حديث ضده. فهناك أحاديث تأمر المرأة بأن تصلي وهي حائض،
ده صد 85. وأحاديث أخرى تنهى عن صلاة المرأة وهي حائض في صفحات أخرى في نفس الجزء الأول. ونجيب هذا البخاري الجزء الأول صاد 85 في أبواب سترة المصلي، باب الصلاة إلى العنزة، يعني العنزة تكون موجودة كده وتعمل هي القبلة بتاعتك. ده كلام البخاري أفدي. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة يعني بالظهيرة، فأتي بوضوء فتوضأ، فصلى بنا الظهر والعصر وبين يديه عنزة والمرأة والحمار يمرون من ورائها. ماشي، احنا جبنا الحديث ده بس عشان خاطر حكاية العنزة، لكن بعد كده جت تفصيل أخرى فيما يخص بقى التناقض. لا أنا آسف، احنا في صفحة 185 أنا جبت إيه حديث تاني. صفحة 185 اللي هو في موضوع تناقض الحيض، المرأة تصلي وهي حائض، وتناقض في هذا الكلام مع أحاديث أخرى. صفحة 85 حدثنا قتيبة حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن عكرمة عن عائشة قالت اعتكفت مع رسول الله، اعتكفت مع رسول الله امرأة من أزواجه فكانت ترى الدم والصفرة والطست أو الطست تحتها، الطشت يعني، وهي تصلي. إذا المرأة وهي بيقع منها الحيض، دم الحيض والطشت تحتيها بتصلي. يجي بعد كده أحاديث أخرى تنهى عن صلاة المرأة في الحائض في 84 صفحة 84 باب الاستحاضة. حدثنا عبد الله بن يوسف عن عائشة قالت فاطمة بنت أبي حبيش رسول الله يا رسول الله إني لا أطهر أفأدع الصلاة، فقال رسول الله إنما ذلك عرق وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاتركوا الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. يعني إذن تترك الصلاة في الحيض. هنا حديث يقول لك لا بتصلي، واحدة من أمهات المؤمنين بتصلي وهي بينزل عليها الدم فعلا، وحديث آخر يقول لك لا صلي، لا ما تصليش. ويتكرر هذا في 87 و88 و89 و90 أحاديث كثيرة. يعني امرأة من صار قالت لأبي كيف يغتصب من الحيض قال خذي فرصة كذا كذا، وبعدين بعد كده مش عارف ايه. 87 يقول لك إذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. وحديث آخر أن حدثت أن معاذ أن امرأة قالت عائشة تجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت، فقالت حرورية أنت، يعني أنت من الخوارج، كنا نحيض مع النبي فلا أمرنا به، أو قالت لا نفعله. وحديث آخر اللي هو اعتزال الحيض المصلى، أن هي تسيب حتى المصلى مش بصلي تسيب المصلى. وحديث آخر برضو إن ذلك عرق ولكن دع الصلاة قدر الأيام. ده كله 89. وبعدين 90 إذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة إذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. وحديث كانت عن خالتي ميمونة زوج النبي أنها كانت تكون حاضا لا تصلي ومفترشة بحذاء رسول الله ويصلي على خمرته إلى آخر الله. يعني إذن هنا بقى عندنا أحاديث مختلفة، أحاديث يقول لك المرأة وهي في حيضها تصلي، وحديث أخرى تنفي ذلك. ده التناقض بتاع البخاري في موضوع الصلاة في هذا. طيب في بعد كده أحاديث تأمر بالصلاة بعد الصبح وبعد العصر، وأحاديث تنهى عن الصلاة بعد الصبح وبعد العصر. عندنا صد في الجزء الأول صد 152 و 153 إلى 154. 152 باب الصلاة بعد الفجر حتى ترتفع الشمس. حديث عن عمر النبي نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب، ده الصلوات منهي عنه. وفي حديث آخر لا تحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها. وحديث آخر إذا طلع حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى ترتفع، وإذا غاب حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى تغيب. وحديث آخر نهى عن بيعتين وعن لبستين وعن صلاتين، نهى عن صلاة بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس.
وحديث آخر لا يتحرى أحدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. وحديث آخر لا يقول لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس وصلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. وحديث آخر أنه نهى عنهما، يعني الركعتين بعد العصر، ونهى عن صلاة تانية بعد الفجر حتى تطلع الشمس ده كله أحاديث بتؤكد شيء واحد: النهي عن الصلاة بعد الفجر والنهي عن الصلاة بعد العصر. بعد كده باب من لم يكره الصلاة إلا بعد العصر والفجر، تناقض تام. يقول لك عن ابن عمر قال: أصلي كما رأيت أصحابي يصلون، لا أنهى أحدا يصلي بليل ولا نهار ما شاء غير ألا تحروا مش عارف إيه. حديث النبي ثقل كذا إلى آخره. حديث ركعتان عن عائشة بقى، ركعتان لم يكن رسول الله يدعهما سرا ولا علانية، ركعتان قبل صلاة الصبح وركعتان بعد العصر، العكس تمام. يعني بقى أقول لك إن النبي كان عنده ركعتين لازم يعملهم في الأوقات اللي الأحاديث الأخرى بتقول إنها كانت محرمة. وحدثنا محمد بن عرعرة ده 154 كان النبي يأتيني في يوم بعد العصر إلا صلى ركعتين، يعني صلى ركعتين بعد العصر. و إلى 154 في كل هذا أحاديث تقول لك، بعض يقول لك ما تصلوش بعد العصر وبعد الفجر أو بعد الصبح، وحديث تاني يقول لك لا تصلوا بعد العصر وبعد الصبح. ده التناقض، ده أمثلة عن التناقض في الأحاديث. بعد كده أحاديث تشكك في عدد الصلوات، اللي هو الحديث 133 اللي احنا كنا قريناه قبل كده غلط، يعني اللي هو 133 باب السترة مكة وغيرها. حدثنا زربان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن أبي جحيفة قال خرج الرسول صلى الله عليه وسلم بالهاجرة فصلى بالبطحاء الظهر والعصر ركعتين. الله، طب البطحاء يعني معناه ان هو في المدينة، ما هوش في سفر ولا في حاجة، لكن الظهر عنده ركعتين والعصر ركعتين. ونصب بين يديه عنزة وتوضأ الناس فجعل الناس يتمسحون بوضوئه. يبقى هنا عندك تشكيك في الصلاة. معروف ان الظهر 4 والعصر 4، هو الشيخ البخاري هنا بيقول لك لا، ده الظهر ركعتين والعصر ركعتين. ده 133. صاد 169 حاجة تضحك برضو، ان يعمل لك الصبح 4 ركعات. الحديث بيقول ايه؟ اذا قمت الصلاة، باب اذا قمت الصلاة فلا صلاة المكتوبة. حدثنا كذا طخ ان رسول الله راى رجلا قد قام يصلي ركعتين، فلما انصرف رسول الله لاث به الناس وقال له رسول الله الصبح 4، يعني يصلي الصبح 4 ركعات. يبقى الصبح ركعتين كما نعرف، البخاري يقول لك لا هم 4. طيب ده صاد 169. و صاد 143 و 144 برضه حديث حلو قوي في حكاية الصلاة، في التشكيك في عدد الصلوات. باب تأخير الظهر إلى العصر. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد هو طق عن ابن عباس النبي صلى بالمدينة 7 و8 الظهر والعصر والمغرب والعشاء. يا نهار مش فاهم، يعني المغرب الصبح يعني كل الصلوات، يعني صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء صلاهم كلهم كام؟ 7 أو 8. يعني طبعا معروف ان الظهر 4، العصر 4، المغرب 3، العشاء 4، المجموع 4 3 يبقى 11 و4 يبقوا 15. انا ضعيف في الحساب بس هو ده 15، لكن الشيخ البخاري يقول لك ان صلاهم 7 أو 8. ده في صاد 143 وصاد 144. فاحنا قلنا ان تناقض البخاري في يجيب احاديث وضدها، وبين بعد كده يشكك في عدد الصلوات، بعد كده يجيب حاجات تضحك، يعني يقول لك وحاجات تضحك وتتناقض مع نفسها.
يعني يقول لك حديث اذا واحد فات قدامك لا ده قاتله وانت بتصلي، وحديث ثاني يقول لك لا الناس عادي تمر جدا ما فيش حاجه يعني. احاديث القتال في الصلاه 135 و136. 135 حديث يقول لك ايه عن عائشه كانت تقول اعدلتمونا بالكلب والحمار لقد رايتني مضطجعه على السرير فيجيء النبي فيتوسط السرير فيصلي فاكره ان اسنحه، يعني يجي ايه النبي يصلي وهي قدامه يعني. استغفر الله العظيم. باب يرد المصلي من مر بين يديه. ورد ابن عمر في التشهد في الكعبة وقال إن أبى إلا أن تقاتله فقاتله. يعني واحد يفوت قدامك وانت بتصلي لا ده لازم تحوشه، يعني تطلع من الصلاة وتحوشه، مش رضي قاتله، طلع السيف وموته. حاجة جميلة جدا. حدثنا آدم بن إياس طخ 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 طيخ طوخ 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 رأيت أبا سعيد الخدري في يوم جمعة يصلي إلى شيء يستره من الناس فأراد شاب من أبي معيط أن يجتاز بين يديه فدفع أبو سعيد في صدري فنظر الشاب فلم يجد مساقا إلا بين يديه فعاد إلى الجازة فدفع أبو سعيد أشد من الأول فنال من أبي سعيد إلى آخر فاشتكى إلى مروان. يعني أهم شيء إن أبو سعيد الخدري كان بيصلي جه عيل بفوت من قدامه راح أبو سعيد الخدري راح مديله بنية، الواد رجع تاني راح مديله بنية، الواد اتخانق مع أبو سعيد الخدري فأبو سعيد الخدري راح إلى مروان بن الحكم إلى آخر هذه القصة. وبعدين ابو سعيد بقى الخدري قال لمروان بقى سمعت النبي عشان يدافع عن ان هو زي ضرب الواد كم مره بالبنيه، يقول سمعت النبي اذا صلى احدكم ولا شيء يستره الناس فاراد احد ان يجتاز بين يديه فليدفعه فان ابى فليقاتل فانما هو شيطان. ذاتس اوكي. يعني واحد بيمشي قدامك يبقى تدفعه اول مره مش ما تأدبش، ادفعه تاني مره تالت مره بقى يبقى اقتله لانه شيطان. وبعدين اثم مر بين يدي المصلى ولا عالم مر بين كان عليه نقف مش عارف ايه. و احاديث بقى تتناقض مع هذا. يقول لك ايه عن علي بن مسرع عن الأعمش عن مسلم عن ابن أبي صبيح عن مسروق عن عائشة أنها ذكر عندها ما يقطع الصلاة فقالت يقطعها الكلب والحمار والمرأة. قالت لقد جعلتمونا كلابا لقد رأيت النبي يصلي واني لبينه وبين القبله وانا مضطجعه على السرير. يعني اذا عكس بقى ده بتكون قاعده نايمه بينه وبين القبله. اذا بقى لا هو لا تدفعه ولا تضربه ولا تقتله ولا تقول انه حمار ولا تقول انه هو شيطان. وباب من قال لا يقطع صلاة شيء. حدثنا عمر بن حفص طخ طخ طيخ حدثني قال الأعمش وحدثني موسى عن مسروق قال عائشة ذكر عندها ما يقطعه قالت تشبهتمونا بالحمر لقد رأيتن نفس الحديث إلى آخره. وقالت لقد رسول يصلي يقوم يصلي ابن الليل وإنما اعترض بينه وبين القبلة. و برضو حديث عن خالتي ميمونة بنت الحارث كان فراش حيال مصلى النبي فربما وقع ثوبه وأنا على فراشي إلى آخر هذا الكلام. إذا بقى عندنا هنا نوعين من الحديث. حديث إن ذاتس أوكي إن يكون في واحد بينك وبين القبلة نايم أو يمر مفيش حاجة. وحديث تقول لك لا ده إذا مر بقى ده أنت تزقه أول مرة تاني مرة تزقه تالت مرة تتخانق معاه تالت مرة تقاتله ويبقى شيطان. ده تناقض في القتال في الصلاة. أحاديث أخرى بقى تقرف فعلا اللي هي البصاق في الصلاة إن أنت تف وأنت بتصلي. يعني إيه ده إن أنت تجيب حاجة زي كده؟ هو أولا إن أنت تبصق في الصلاة ده هذا ضد الخشوع. يعني إزاي إن أنت تف وأنت بتصلي؟ يعني لكن البخاري بقى ده راجل عجيب جدا وزي العسل. ففي صد 141 يقول لك إيه؟ يقول لك حديث حدثنا قتادة عن النبي قال اعتدلوا في السجود ولا يبسطوا ذراعيه كالكلب وإذا بزق يعني تف يعني بصق فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه فإنه يناجي ربه. يبقى ما يعني لما انت عايز تف يعني ما تفش على اليمين ولا قدامك يعني تف على الشمال. جميل جدا. والبصاق في الصلاة برضو صد 191 البخاري العجيب 191 باب هل يلتفت الأمر
ينزل به أو يرى شيئا أو بصاقا في القبلة. قال سأل التفات أبو بكر فرأى النبي إلى آخره. عن ابن عمر أنه رأى النبي نخامة في قبلة المسجد وهو يصلي بين يدي الناس فحتها، ثم قال حين انصرف إن أحدكم إذا كان في الصلاة فإن الله قبل وجهه فلا يتنخمن أحد قبل وجهه في الصلاة. يعني ما حدش، ما يصحش الواحد يتنخم ويتف وهو بيصلي. شيء جميل، جميل جدا، بس مش جميل يعني، حاجة مقرفة يعني. طيب بعد كده حديث قليل الأدب من البخاري، اللي هو قليل الأدب البخاري نفسه. حديث بقى عن الخشوع، صاد 188 و189، يعني في الصفحتين اللي قبل دول. بيقول لك ايه؟ باب الخشوع في الصلاة. هو مفهوم أي واحد مهما بلغ جنونه يعرف أن الخشوع هو الخشوع لله سبحانه وتعالى، وأن الخشوع علاقة بين قلب المصلي أو قلب المؤمن وبين رب العزة، لا يطلع عليه إلا الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يعني والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض. القلب أو السريرة ما فيها من خشوع أو ما فيها من نفاق أو غير ذلك، كل ذلك لا يعلمه إلا الله. يعني معناه أن النبي مش له دعوة. لكن هنا حديث بقى مضحك جدا وقليل الأدب جدا. قال الشيخ البخاري قليل الأدب. بيقول إيه؟ باب الخشوع في الصلاة. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن زيد عن الأعرج عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: هل ترون قبلتها هنا؟ والله ما يخفى علي ركوعكم ولا خشوعكم وإني لا أراكم وراء ظهري. يعني معناه النبي وهو بيصلي إمام بالناس قال: خلي بالكم أنا والله بشوفكم من وراء ظهري ولا يخفى علي خشوعكم وركوعكم، أنا عارف أنتوا بتعملوا إيه. يعني النبي بقى بيركع وبيسجد. طبعا صورة عشان تتخيلها صورة قلة أدب وفراغة عين، لكن هتقول إيه؟ البخاري يابا. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة سمعت قتادة عن أنس عن النبي قال: أقيموا ركوع وسجود فوالله إني لأراكم من بعدي، وربما قال من بعد ظهري إذا ركعتم وسجدتم. يعني إذن ده طبعا برضو قلنا أحاديث قلة الأدب. ده اللي عمله الشيخ البخاري. الجماعة اللي هم بقول لك احنا طب هنجيب الصلاة منين؟ طبعا لم يقرأوا ولن يقرأوا البخاري، ولو قرأوه ما فهموه. احنا بنقرأ ونطلع الكلام من دو ونثبت منه ان البخاري يشكك في عدد الصلوات، وان البخاري يتناقض مع نفسه، وان البخاري يأتي بأحاديث مضحكة ومتناقضة عن القتال في الصلاة وعن البصاق في الصلاة وعن ان النبي يرى خشوع الناس خلفه وهو يصلي إماما به. احنا هنا هنخش في موضوع أصولي شوي. الجماعة حتى الأئمة السنيين نفسهم أو أئمة الفقه نفسهم يقسمون السنة إلى قسمين: السنة العملية الفعلية اللي هي الصلاة والزكاة والحج والصيام العبادات، والسنة القولية اللي هم بقى اللي كتبها البخاري وغيره وغيره وغيره. احنا بنتفق معهم في السنة العملية الفعلية اللي هي الصلاة والزكاة والصوم والحج، وبنحتكم على القرآن في أي خلافات فرعية يعني أحدثها المسلمون في هذا. لكن نحن نحمد الله سبحانه وتعالى أننا نصلي وأننا نتصدق وأننا يعني نؤمن بفريضة الحج، وأرجو أن يتاح لي أن أحج دون أن أقتل هناك، ونصوم. يعني السنة العملية الفعلية لا اختلاف عليها. الاختلاف بيننا وبينهم في موضوع السنة القولية. نحن نؤمن أن السنة القولية هي التي جاءت في القرآن الكريم تحت كلمة قل، وكلمة قل يتميز بها القرآن الكريم عن ما جاء من كتب السماوية السابقة حسب ما نعلم. ما فيش في الكتب السماوية السابقة قل حسب ما نعلم. لكن حين ترجع إلى كلمة قل في القرآن الكريم ستجد أن النبي مقيد بأقوال يقولها ومأمور أن يقولها كما هي. قل هو الله أحد، قل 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 في كل الأشياء.
تكررت كلمة قل في القرآن الكريم 332 مرة، وكانت الموضوعات التي ترددت فيها كلمة قل تشمل كل ما يحتاجه المؤمن من أمور الدنيا، وبعضها يؤكد ما جاء في القرآن الكريم بدون كلمة قل. وكان النبي عليه السلام مأمورا بأن يقول ذلك القول المنصوص عليه في القرآن بنصه دون زيادة أو نقصان، إذ لا يملك أن يتقول على الله شيئا. وربنا سبحانه وتعالى يقول: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. يعني عليه السلام بلغ الرسالة كما هي، وهي القرآن الكريم. والقرآن الكريم فيه بقى كل شيء أنت تحتاجه، سواء جاء بدون كلمة قل. يعني ربنا يقول: فاعلم أنه لا إله إلا الله، ويقول لك: قل هو الله أحد. يعني يكرر كلمة قل بكل شيء حين كان يسأل النبي وحين كان لا يسأل. ربنا يقول له: قل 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 قل. والنبي لا يتكلم وهو رسول إلا بالرسالة بالقرآن الكريم. وإذا حدث وقع في خلاف أو تعارض يأتيه القرآن الكريم ويوضح له ويقول له: يا نبي لما تحرم ما حل الله لك، يقول له: وتخشى الناس والله حق أن تخشاه، إلى آخره. فعليه السلام كانت أقواله هي الموجودة في القرآن الكريم. بذلك احنا نقول أن السنة القولية التي نؤمن بها هي قوله جل وعلا في القرآن الكريم، والحديث الذي نؤمن به كما أمر ربنا. فبأي حديث بعده يؤمنون، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ما جاء بعد ذلك بقى في كلام البخاري والموطأ مالك والشافعي وفلان وعلان، ده كلامهم هم. هذا الكلام نحن نذكر إسناده للنبي أو نسبته للنبي، وخاصة بقى أن الإسناد، وعندنا بحث اسمه الإسناد في الموقع بتاعنا بيناقش موضوع الإسناد. يعني الإسناد ده كلام هجس، مش ممكن أبدا أنت تفتكر أن أنت أبوك قال لك كلمة من حوالي أسبوعين أو 3 أسابيع أو 4 سنوات أو 5 سنوات، أو تقدر تفتكر لي كلمة اتقالت في عصر محمد علي باشا من 200 سنة، زي البخاري بينه وبين النبي 200 سنة وأكتر. يجي يقول لك: حدثني فلان اللي هو شيخه عن فلان اللي مات عن فلان. إيه الكلام الفارغ ده؟ فنحن ننكر الإسناد ونقول أن ما يجيء في المتن كلام البخاري ده منسوب للبخاري، هو اللي سكع هذا الكلام، هو اللي افتراه، سواء نقلوا عن ناس افتروه قبل كده او هو اللي حطه من دماغه، قاعد تحت الشجره ولا تحت السرير وقاعد يمكع الكلام ده ويقول لك كذبا حدثني فلان عن فلان. فنحن ننكر الاسناد ونقول ان متن هذه الاحاديث هذه بما فيها من احاديث ممكن تبقى كويسه عادي، ممكن احاديث مخالفه، هي ترجع لمن قالها لثقافته ولعصره ولعقليته، لا شأن لها بالإسلام. وإلا بقى لو نسبت هذا الكلام وعملت دين ونسبته إلى الإسلام وعملت جزء من الإسلام، يبقى أنت بتتهم النبي عليه السلام بأنه لم يبلغ الرسالة. يبقى النبي بلغ جزء من الرسالة وهو القرآن الكريم، وساب جزء تاني ضايع وتايه عشان خاطر يلعب فيه أبو هريرة، وعشان خاطر يكتبوا البخاري بعد النبي ب200 سنة، ويجي بعد كده بعد البخاري فلان وعلان وعلان وعلان، قرون يعني تتزايد فيها الأحاديث عددا. الموطأ مالك كان 1008 حديث في رواية ابن الحسن الشيباني، يجي البخاري يوصل إلى 10,000 حديث، يجي بعد كده تصل أحاديث إلى مئات الألوف. يعني إذا المصانع بتاعت الأحاديث شغالة. يعني ذاتس اوكي ان الحاجات دي تنتسب إلى الناس، انتوا اللي بتقولوا كده، انتوا بتعبروا كده عن دينكم، بتعبروا كده عن ثقافتكم، لكن لا شأن للإسلام العظيم بهذا. الإسلام هو قرآن وقرآن وكفى. هذا ما نقوله. فإذا ما عندنا السنة هي شرع الله سبحانه وتعالى، والسنة العملية هي العبادات ونحن نتمسك بها. السنة القولية هي ما جاء في القرآن الكريم من كلمة قل. بعد ذلك أي إسناد للنبي نحن نرفضه، لأننا ننزه النبي ونؤمن أن النبي عليه السلام بلغ الرسالة كاملة، وأن ما يأتي بعد ذلك ينتسب للمسلمين ولا ينتسب للإسلام، لأن الإسلام هو دين الله وله الدين واصبا. ده دين بتاع ربنا، هو اللي بيعمله، هو اللي بيأمر به، والنبي مبلغ ما عليه إلا البلاغ، الرسول مع الرسول إلا البلاغ. لكن النبي لا يصنع دينا، النبي يبلغ الرسالة، الرسول يبلغ الرسالة.
بعد كده اذا احنا بنتكلم في الدين انا بقول الراي بتاعي ده راي فلان الفلاني، البخاري بيقول رايه راي فلان الفلاني، ده راي المسلمين مش راي الاسلام. من هنا بقى بناتي الى اخر حاجه اللي هي اعتراف الازهر نفسه بما نقوله. يعني بيتهيألي ان الناس كلها او معظم الناس بيقدروا الشيخ محمد الغزالي. الشيخ محمد الغزالي لما ابتدى يجتهد شويه في نقد الاحاديث ثاروا عليه ثوره كبيره جدا، ولما طلع الكتاب بتاعه يعني السنه بين التشريع وما اعرفش ايه عملوا عليه دوشه، فراح جاي مطلع كتاب اسمه تراثنا الفكري في ميزان الشرع والعقل، واورد فيه فتوى للازهر. الفتوى دي اصدرها الشيخ محمد المشد، والفتوى دي مهمه جدا لان هي بتؤكد على الكلام اللي انا بقوله، بان هم بيقولوا عندهم ان السنه العمليه اللي هي الصلاه والزكاه والحج والصوم، وديت يعني حاجات لا اختلاف فيها ودي اساسيه. بعد كده السنه القوليه اللي هي الاحاديث، والفتوى بتقول لك ان الاحاديث دي مختلف فيها، واللي ينكرها يعني زينا يعني لا يعد كافرا. الفتوى اهي في كتاب تراثنا الفكري صاد 177 صاد 176 الى 179، وبعد انتهاء الفتوى في هامش تحت يقول لك اصدر الفتوى الشيخ عبد الله المشد رئيس لجنه الفتوى بالازهر الشريف في 1/2/1990. الكتاب اهو، وبرجعوا له الكتاب تراثنا الفكري من دار الشروق، تراثنا الفكري في ميزان الشرع والعقل، محمد الغزالي. بيقول ايه الشيخ محمد الغزالي؟ يقول في صفحة 175 قبلها اني اذكر هذا الكلام وبين، طبعا في عنوان بيقول الخلافات في الكلاميات والفقهيات، وبعدين بيقول لك بعد ما اتكلم كتير قال لك اني اذكر هذا الكلام بين يدي وبين يدي فتوى اصدرها الازهر الشريف حسما لفتن شديدة اشعلها فتية اغرار. بيتكلم عن الناس اللي هم يعني ايه كانوا بيعترضوا عليه من الجماعة الوهابيين لما ابتدى يناقش بعض الاحاديث. بيقول أشعلها فتية الأغرار باسم إقامة السنة وتحت عنوان السلفية، وقد توسعت الفتوى في شرح الأحكام والأدلة حتى تسد الطريق أمام أصحاب الشغب والغرض. وجاب الفتوى بقى صد 176. السؤال بيقول: السيد الأستاذ رئيس لجنة الفتوى الأزهر الشريف، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فهل من أنكر استقلال السنة بإثبات الإيجاب والتحريم يعد كافرا أم لا؟ نرجو الإفادة بالرأي مع السلة وشكرا. يعني قال لك يعني اللي عندهم السنة اللي هي في نظرهم السنة العملية اللي هي الصلاة وكذا وكذا، والسنة القولية اللي هي في البخاري وغيره، واحنا قلنا رأينا في هذا الموضوع. لكن هو بقى بيجيب هنا رأي الأزهر بقى، بيقول بسم الله الرحمن الصلاة والسلام على سيد المرسلين. طبعا احنا مش لا نؤمن بحكاية سيد المرسلين، سيد المرسلين هو الله سبحانه وتعالى. المهم، وبعد الفتوى الأولى: تنقسم الأحكام عند الجمهور إلى 5 أقسام: الواجب وهو كذا كذا، المحرم وهو المندوب، المكروه، المباح. وبعدين بعد كده وتنقسم السنة إلى متواترة وأحادية. فالمتواترة هي ما رواه جمع عن جمع يستحيل أو يبعد أن يتفقوا على الكذب. قال الحازمي كذا، وقال الشاطبي إلى آخره إلى آخره. وقال الإمام محمد عبد وقال كذا ويرى كذا. ويرى الإمام الشاطبي أن في كتابه الموافقات أن السنة لا تستقل بإثبات الواجب والمحرم لأن وظيفتها تخصيص القرآن إلى آخره. ولكن السنة الأحادية هي ما روى عدد من دون التواتر. وقد اختلف العلماء في استقلال السنة الأحادية بإثبات واجب أو محرم، فذهب الشافعية وكذا، وذهب الحنفية، وهذا أخذ الإمام محمد عبد والشيخ شلتوت إلى آخره إلى آخره، وأجاب الشاطبي. المهم في الآخر خالص تأتي يعني طبعا احنا بننصح أي واحد بيطعن فينا وبيتهمنا بإنكار السنة أن يقرأ هذه الفتوى، مش عندنا وقت احنا نقراها بالكامل، لكن بنأتي في الآخر إلى النتيجة. ومما سبق يتضح أن الإجابة والتحريم لا يثبتان إلا بالدليل اليقيني القطعي، الثبوت والدلالة، وهذا بالسنة لا تتحقق إلا بالأحاديث المتواترة، وحيث أنها تكاد تكون غير معلومة لعدم اتفاق العلماء عليها، فإن السنة لا تستقل بإثبات الإيجاب والتحريم إلا أن تكون فعلية، إلا تكون سنة فعلية اللي هي الصلاة والزكاة والحج والصيام،
أو أن تنضاف إلى القرآن الكريم، يعني يجيب لك أحاديث من أحاديث الآحاد ويجيبوا إلى جانب الآية القرآنية. طيب إذا كان عندنا الآية القرآنية طبعا تحتاج الأحاديث ليه؟ المهم، وعلى هذا النتيجة الأخيرة، فمن أنكر استقلال السنة بإثبات الإيجاب والتحريم فهو منكر لشيء اختلف فيه الأئمة ولا يعد مما علم بالضرورة، فلا يعد كافرا. طبعا احنا مش محتاجين لهذا، هنقول الكلام ده للجماعة الجهلة الذين يقولون طب ونجيب الصلاة منين؟ نشكركم على تحملكم لنا، ونلتقي في حلقة قادمة إن شاء الله.